انتو تنزلوا تواجهونا، لكن انتو شعب جبان. نحن الشعب الطرابلسي ما بنخاف من حدا، ما بس يحطوا دفاع، يحطوا 1000 دفاع و1000 عسكر بوجهنا، نحن ما بنهاب. نحن الطرابلسية أكثر شعب جاع، نحن ما عنا شيء، ما عنا شيء، نحن على ال zéro. مدارس ما عنا، حكمة ما عنا، بنروح لنتعلم بيقولوا لنا انت على مين محسوبة؟ لوين جاية انت؟ عند مين جاية؟ كرمال مين جاية؟ أنا ماني محسوبة على حدا، ولاني جاية لعند حدا. أنا هويتي لبنانية، لاني سنية، ولاني شيعية، ولاني مسيحية، ولاني درزية، ولا ضراب السخن يلي ياخدكم يا كلاب. نحن لبنانية، لبنانية وبس. عبلو يا عبودي انزل، طلع الظهر يا عبودي، حاجتك بعدك نايم. نحن شعبك جاي يا عبودي، وبعدين مع هالدولة وبعدين مع هالعالم، شاطرين بس تحطوا دفاع بوجهنا. نحن طرابلس مش إرهاب، نحن أشرف من كل شي بيقول عنا إرهاب. نحن الطرابلسية منا إرهاب، لا تحطوا بوجهنا دفاع، بس نحن مانينا فزعانين. نزلوا ما بس دفاع، نزلوا رئيس الجمهورية. وعون يلي نايم، الله يرضى عليك، طلع الظهر يا معلم، انزل اشرب قهوة معنا. معلم الدولار عنا 1100، إذا نطول النومة تنعرف بس. يعني أكثر من هيك دولة فاشلة وعهد خرا ما في. يا معلم إذا عم تسمعنا طل راسك من البلكون، بس كرمال تشوفنا إنه نحن شعبك هون. إذا أنت بعدك نايم مقبول، نحن فايقين من الساعة 5 الصبح لأنه دولارنا ب 1100. تفضل انزل لعنا اشرب معنا فنجان قهوة. يلا يا معلم. هيدا أبو كرتون حسابه حساب تاني، يعني أبو كرتونة شاطر بس تعطينا كرتونة المونة، ما شاطر إنك توظفنا، ما شاطر إنك تحطنا بمدارس. أنا عمري 23 سنة، تعليمي ما كملته، وظيفة بروح لأتوظف، على مين محسوبة أنت؟ ولا خلى على أكبر واحد فيكم. يا عيب الشوم عليكم، يا عيب الشوم عليكم، جوعتونا، جوعتونا. نحن صبايا وشباب ألف بجيبتنا ما معنا، وانتم معكم دولارات ونايمين. يا عيب الشوم عليكم بس. جميع الحقوق محفوظة لموقع طرابلس عاصمة الشمال. لا تنسوا الاشتراك والتفاعل معنا ليصلكم كل جديد.